ممكن افهم رجعتينا ليه؟ انت ما شفتيش كان منظركم عامل ازاي؟ اهو اتفضلي. اسيب دي بقى كانت تفضحنا؟ خلاص يا زينة حبيبتي خلاص. وليكي نفس تشربي عصير؟ ايه دي يا زينة؟ مش عايزة مش عايزة. انا قتلت يا حورية، انا قتلت. عارفة يعني ايه قتلت؟ طب قولي، انا اقول ايه الكرمة؟ اقول ايه ربنا لما يحاسبني؟ اشربي يا زينة عشان خاطري. اهدي. وانت قاعدة بتعملي ايه انت كمان؟ بقولك ايه، انا مش فايقه دلوقتي لمحاضراتك خالص يا حريه. على فكره يعني ما شافوهمش بيقتلوا، شافوهم بيحششوا. ما بقتش فارقه خلاص، ما احنا كده كده رايحين جهنم. اهدي يا زينه، ابوس ايدك. اهدي يا حبيبتي. بقولك ايه، ما تاخدي نفس عشان تهدي شويه. بابا كان عنده حق، كان طول عمري يقول لي اني اكتر اهل النار من النساء. والله كان عنده حق. انت كلام ابوكي بقى قران. ها جهنم بتقيد بالحجاره والناس، الناس مش النساء. ظاهر ان احنا الحجاره. مش هتصدقوا الراجل اللي باع لي الستاف ده قال لي اسمه ايه. حجر جهنم.